السلام عليكم. اليوم نحاولوا نتكلموا شويه على كلاس بريباراتوار للكونكور سي ان سي باش نحاولوا نقربوا الوليدات ما امكن من لي زيكول دانجينيور اللي كتشارك في هذا الكونكور هذا، ومن بعد الاحصائيات باش يتعرفوا عليهم التلاميذ. اذا بالنسبه للكونكور ديال هذه السنه اللي كان داز في 16 17 ديال 16 17 18 جويي، فوالا يعني لا ديسيزيون ديال النجاح ديالهم ولا لا ريونيون ديال لا كوميسيون تجمعات في نسياس باش ديكلارات لي زادمي. اذا اللي كانوا شاركوا في الامتحان 4657 كونديدا، منهم 3500 في ام بي و4000 في مات فيزيك و8094 في فيزيك سيونس دانجينيور و708 في لا فيليير تكنولوجي سيونس اندستريال. اذا من بعد هاد ديليبراسيون عطات النتيجة ديال 3911 ستوديون بنسبة ديال 84%، 16% إذا ما توفقاتش في هاد الكونكور هذا. كاين 2542 من الشعبة ديال ام بي، كانت نسبة النجاح 83.21. 779 من بي اس اي، كانت نسبة النجاح 86.02. و600 من تي اس اي بنسبة 84.74%. فوالا، إذا هادو الإحصائيات غادي نحاولو نشوفوهم اون ديتاي على حساب كل إيطابليسمون، نشوفو أو ميم طون بروفيتي باش نشوفو لي فيليير ديالهم. إذا فوالا كانت اون ديتاي نسبة النجاح، ولا هذا سي لوفر، هذا لوفر اللي كان من الأول محدد وهو اللي تخاد بطبيعة الحال. فبالنسبة للأكاديمية انترناسيونال محمد السيس ديال لافياسيون سيفيل ديال الطيران، خدات 160 إليف. من الشعب ديال ام بي خدات 95، بي سي اس اي خدات 32، و تي سي اس اي او تي اس اي 33. التخصصات اللي كاينه فيها جيني الكتريك الكترونيك اي تيليكومونيكاسيون، جيني اندستريال اي برودكتيك، ثم جيني انفورماتيك. بالنسبه ليكول سونطرال، اذا هذه ايكول اللي كاينه في كازا، ايكول سونطرال كازا. اذا هذه في الغالب كتاخذ واحد العدد ديال 100 110 120 اتيديون. فسكولاريتي ممكن تكون غراتويت على حساب الكلاسمون، ممكن ان ليتيديون على حساب الكلاسمون على حساب لي ريفونو ديال لا فامي ديال لي لوريا. وكما ان الطالب ممكن يخلص ما بين 5000 حتى 50000 درهم. فوالا، اذا هذه اللي بغى ياخذ المعلومات ديالها يمشي للموقع الالكتروني ديالهم سونطرال كازابلانكا باش يشوف التخصصات اللي كاينين. بالنسبه ليكول حسنيه طرافو بوبليك، اذا هذه خدات 350 التخصصات اللي فيها كما كيشير العنوان طرافو بوبليك. اذا كامله عندهم علاقه مع لي طرافو بوبليك، كاين جيني سيفيل، جيني الكتريك، انفورماتيك، hydraulique et environnement, ingénieur de la ville et l'environnement, l'information géographique, sciences d'information géographique. إذا هنايا اون ديتاي على حساب لا فيليير وعلى حساب لو بوزوان ديال شاك فيليير، وعلى حساب التخصصات ديال واش ام بي ولا بي اس اي ولا تي اس اي. لأن هنا كياخدو من ام بي بزاف. يكون محمدية دانجينيور حتى هما كياخدو من ام بي بزاف، خداو 549. التخصصات اللي عندهم هما هادو، كاين اللي معاود هنايا جيني بروسيدي اندستريال، ثم عندك جيني انفورماتيك، ثم عندك جيني ميكانيك، جيني مينيرال، جيني موديليزاسيون اي انفورماتيك سيونتيفيك، ثم جيني ريزو تيليكومونيكاسيون. اذا حاولت شي وحده اللي كاين هنا ما نعاودهمش، مع العلم ان القبول النهائي كيكون ابري واحد فيزيت ميديكال. داكوغ. ثم عندك ليكول ناسيونال سوبيريور ديالكتريسيتي ميكانيك لانسام، اذا هذه خدات 248. التخصصات اللي عندها هي هادو، وهنا لو بوزوان اللي كان عندهم هو هذا. فاوتوماتيك اي انفورماتيك اندستريال، كونسيبسيون ميكانيك اي برودكسيون انتيغري، جيني سيستيم الكتريك، جيني سيستيم ميكانيك، ثم جيني الكتريك سيستيم امباركي دو كومونيكاسيون، لوجيستيك اندستري لوجيستيك، انفورماتيك ريزو اي باز دو دوني، industrie plasturgie، ثم qualité maintenance et sécurité industrielle. بالنسبة للمين غابة فخداو 300 étudiants. aménagement exploitation des sols et sous-sols, électromécanique, environnement et
sécurité industrielle, génie énergétique, génie géologique, géotechnique et minier, génie industriel, ingénierie des procédés industriels, management des systèmes d'information et de production, matériaux et contrôle. Voilà. بالنسبة للانسياس إذا l'école nationale supérieure d'informatique إذا informatique analyse des systèmes إذا الانسياس خداو 267 موزعة على الشعب الدراسية الثلاثة كالآتي وعلى حسب لي فيليير اللي عندهم management business intelligence génie logiciel ingénierie digitale pour la finance, ingénierie et logistique, ingénierie intelligence artificielle, ingénierie système embarqué et mobile, ثم ingénierie web informatique et mobile, ثم sécurité des systèmes informatiques. بالنسبة لليزي l'école des sciences d'information خدا 122 على نفرقها كالآتي. ثم بالنسبة لليكول سوبيريور اون جيني بيوميديكال إذا هذه مشاركة مع مؤسسة يعني مع اليونيفرسيتي محمد سيس. إذا هنايا كاين 140 اللي تا هما غيكونوا فيها سوا بايونت سوا افيك بورس. فوالا الشعبة ديال جيني بيوميديكال. بالنسبة لستياج يعني ايكول سوبيريور دي زاندستري دي تكستيل اي دابيمون. إذا هذه فيها جوج تخصصات جيني اندستريال وانفورماسيون مانجمنت دي سيستيم. إذا 211. فهذه بالنسبة للطلبة 1000 الأولين من ام بي ولا 100 الأولين من بي سي ولا 100 الأولين من تكنولوجي. إذا ما كيخلصوش، ولكن إلا ما كنتيش مكلاسي مع الفئة فغادي تخلص 25,000 درهم مساهمة في دوك 3 سنوات مع هاد المدرسة هادي. دونك هما هادو كاملين هادو سي بوبليك سي جوست بارتيسيباسيون. بالنسبة لانستيتيو اغرونومي فيجيتاريان حسن 2 ديال في حسن 2 اللي كيعرفوها لي ستوديون لابيزا هي السنة التحضيرية. بالنسبة اللي غيدخل من الباك هادو كيدخلوا تروازيام اني. إذا كيدخلوا ديريكت في التخصص جيني رورال ولا سيونس جيوماتيك ولا انجينيري انفوغرافي. إذا هادو خداو 33 موزعين كالآتي. إذا خداو الشعبة ديال ام بي. فوالا. بالنسبة لانستيتيو ناسيونال دي بوست اي تيليكومونيكاسيون إذا لام بي تي فالتخصصات اللي عندهم هما هادو خداو 248. إذا كاين انجينيري سيستيم ubiquitaire et distribution cloud, ثم cyber sécurité et confiance numérique, ingénierie de système de données, ingénierie de système embarqué service numérique, advanced software engineering for digital service, ingénierie innovation et ANOMA, ingénierie smart information and communication. إذا هادو هما التخصصات اللي عندهم. كاين أيضا Institut national des statistiques d'économie appliquée (INSIA). إذا التخصصات اللي عندهم هما هادو خداو 216. Actuariat finance, ingénierie de données et des logiciels, data science, recherche opérationnelle et dans la décision, statistique démographie ou statistique économie appliquée. بالنسبة لي زوطخ فمجموعة منهم يعني عندنا واحد الفكرة أولية خداو الترم ديال البكالوريا. كاين لانسا ولانسام ولانسات. إذا هادو اللي كتدخل ليهم البكالوريا ولا ممكن تدخل ليهم أبري باك بلس دو سوا بار لونيفرسيتي سوا بار سي ان سي، ولكن غالبا ف سي ان سي. إذا هادو إلزون أوفير 642 بلاص في التخصصات اللي كتشوفو هنايا. فوالا. إذا كل يونيفرسيتي على حساب ولا كل إيكول على حساب لو بوزوان ديالها. إذا التخصصات اللي كاين فيهم جيني إلكتريك، جيني إندستريال، جيني انفورماتيك، جيني سيفيل، جيني داتا ساينس اي كلود، جيني. إذا مجموعة ديال التخصصات فكل مؤسسة ممكن أنكم تشوفوا على حدة. ثم كاينة لانسام مكناس ولانسام كازا. إذا لانسام مكناس عطات 30 بوست ولانسام كازا 25 بوست. إذا في التخصصات اللي عندهم هنايا. ثم لانسات غابة ولانسات محمدية. إذا هادو كتدخلوا لهم تما بالباك ولا باك بلس دو. إذا كنا عملنا واحد الفيديو عليها على هاد لانسات. إذا كاينة هنا 100 وكاينة هنا 60.
فوالا التخصصات اللي عندهم هنايا هما تخصصات مختلفين، كل مؤسسة على حدة. هما خداو على حساب لو بوزوان ديالهم، بعض التخصصات ما خدامش بي خدام فيزيك إلى آخره. فوالا إذا هنايا c'est invité à voir ça en détail. Plus les FST. Les FST تا همايا لو ريزو FST خدا 324. فوالا خدا 324 في التخصصات اللي عندهم هنا، باش تعرفوا بأن ال FST راه كتعمل ان diplôme d'ingénieur après troisième année. Donc voilà, elle accepte les étudiants ديال CNC. Voilà, إذا هنا التخصصات اللي عندهم تا هما vous êtes invité à voir établissement par établissement. إذا نتمنى أن هاد الفيديو ساعدكم شوية باش تعرفوا شوية على لي فيليير اللي كاينين في الانجينيوري ابري لو باك بلس 2، والمؤسسات اللي كتحتضن هاد الانجينيوري بصفة عامة في المغرب. بالنسبة أيضا دوك 700 مثلا اللي ما ساعدهمش الحظ، فمجموعة منهم فهم التحقوا بفرنسا، يعني بعض التخصصات في مجموعة ديال التخصصات اللي كاينين في الديار الفرنسية. وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.